تعاني من السعال، تعاني من ضيق في التنفس، عندك بلغم مزعج وعنيد. الحل هو الزعتر البري، نبات جبلي عطري له طعم قوي جدا. من أهم خصائصه وفوائده إنه يدعم الجهاز التنفسي، يدعم التهاب الحلق، يقضي على السعال الجاف، مقشع طبيعي للبلغم العنيد، مفيد للهضم واضطرابات المعدة، مضاد أكسدة ومسكن طبيعي، منشط ومحفز للدورة الدموية مما يفيد الجسم وينشطه عامة، مسكن طبيعي إذا استخدم زيته موضعيا أي مكان في الجسم، له مكانة خاصة بين البهارات، يستخدم بعد الوجبات أو على الريق حسب الحاجة.